guys to a new video. today's video بجد I am so excited على اني اوريكم انا جبت ايه من pull&bear وبس حاجة صغيرة من bershka. كان المفروض اعمل اكتر shopping بس مفيش sales عجباني قوي ولا حاجات شدتني قوي، فحبيت اوريكم الاوردر اللي طلبته على pull&bear ونفتحه مع بعض عشان انا بقاله يومين في اوضتي وما فتحتهوش عشان اعمل فيديو and I wanna open it so bad. Okay. So I got this من pull&bear. الاوردر ده طلبته اونلاين عشان اونلاين كان فيه سيلز احلى فقلت اجربه، وجبت الشوز ده من bershka. اول حاجة معانا هو البنطلون ده اللي انا جبته من pull&bear size medium for 26 euros، بس كان عليه ديسكاونت مش فاكرة جبته كام، بس تقريبا بعد الديسكاونت كان 13 يورو حاجة كده. هنجربه. What do we think? طبعا ده مش لايق نحطه كده. Actually it's not too bad. معرفش I like it، بس هو الموضوع انه قصير، هو حرفيا قصير اوي. في حاجة اقدر اقف عليها؟ مفيش اوي فيه. Okay, we're not trying that. Actually we could try it. يا جماعة شايفينه واقفة ازاي؟ بس اهو I like it. I'm keeping this. Actually I like it. كل ما البسه كل ما اعجب بيه اكتر. It's very chic كده and I can imagine it مع حاجات مختلفة. Okay. هو المشكلة الوحيدة انه حرفيا فعلا قصير. It's fine. تاني حاجة ما جاتش في كيس is those pants. Oh my god, I am so excited ان انا اجرب البنطلون ده. لما شفته على الويب سايت I was like oh شكله حلو قوي with straight مفيهوش اكشن كتير بس في نفس الوقت it's really nice. مش عارفة ليه كأنه ده بس هو مش ده قوي. it's different وفي معرفش لو شايفينه ولا لأ في خطوط حمراء عجبني قوي عشان كنت حابة البس عليه حاجة like سويتر احمر كده casual، اخليه casual مع شوز حمراء او حاجة كده فيخليه very casual. هنجربه. اوكي. يا جماعة what do you think؟ حاسة كان المفروض اجيبه size medium، معرفش ليه. هو حلو مش عارفة، حسيت ان المقاس غريب معرفش. I don't know. بس عاجبني قوي، عاجبني قد ايه مخلي بصي صغير. الموضوع ده حلو قوي. بس كفاية. actually I like it. والآخرة بتاعته it's just straight legged. فحرفيا استنوا احاول اقف تاني عشانكم. جماعة شايفينه it's straight. I actually like it. I don't know. يمكن اروح اغيره اشتري سايز ميديوم. اوكي يا جماعة عموما الكياس مفتوح. بصوا ده كنت عايزة اجرب اللون ده قوي. oh my god look at that. اوكي نجربه. يا جماعة اهو تقريبا جبته في small. حاسة ان انا كان المفروض اجيبه medium عشان الحتة دي مش مريحة خالص. فاحتمال ارجعه واجيب منه medium. اوكي
نشوفه واحنا لابسينه. مش عارفه بيتلبس ازاي. اوه كانش المفروض. اوه there. اوه there. اوكي في هنا. اوه that feels tight. اوكي ده وش لازم medium صراحة. يا بس بصوا الورد. looks so nice. اوكي ممكن اروح المحل اشوف السايز ميديا عامل ازاي. انتوا ايه رايكم؟ I really like it. بس هي الحته دي ممكن تبقى ماسكه شويه. وجماعه انا جبته اونلاين فما خدتش بالي انه البتاع بتاعه استيك. بس I don't mind it. I like it. oh that'll be nice. لا عشان ماله no ايه رايكم؟ يمكن يبقى سايز اكبر احسن. هو ده اللي كان نفسي اوريهولكوا cause I really like it. اوكي بصوا ده عموما اول ما شفته ما كانش عليه سيل. I was like I have to get it من كتر ما هو فيه حاجات كتيرة قوي اقدر اعملها بيه. كان في منه اصفر الوان فاتحة تانية بس عشان جبت ده فاتح فحبيت اجيب ده يعني. اوكي نجربه مع بعض. اوكي بصوا ده وهو مفتوح يعني ممكن البسه كده وهو مفتوح and it flows and goes down كده اهو. او ممكن اقفله. هو on the website كانوا قافلينه كده. المفروض اظبطه شوية. اوكي well this is messier than على الويب بس هو كان حلو كده يعني. فانا حسيت انه this looks really nice بس ممكن اعمل كذا لفة whether ان انا افتحه كده عادي من قدام خالص واعمله هنا لفة يبقى نازل كده او حتى معرفش يعني ممكن حاجة كده بس ده يكمل نزلته فاهمين. معرفش في طرق كتيرة قوي ممكن العب بيه and I like that about it and that's why I mainly got it. ممكن الحتة دي بدخلها في الجينز. Okay this is my favorite purchase وبس ممكن اسيبه كده. فبجد في حاجات كتيرة قوي ممكن تتعمل بيه وده اللي عجبني قوي فيه. جماعة انتوا you're not ready for this. You're not ready for this. ده تحفة. ده بنطلون جبته. look at this. جماعة شايفين حلاوته؟ بصوا ده جبته سايز 36 وب 26 يورو. لا بصوا قد ايه بجد حلو. عجبني عشان حسيت ناس كتير قوي بلوجرز محتاجين يلبسوا منه اكتر. استنى هحاول اقف على الكرسي بتاع المراية. جماعة ايه رأيكم؟ I like it. I really like it and also it's very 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 comfortable. هو ممكن يبقى شوية تقيل في الصيف بس it's very comfortable واسع ف it's modest. لا عجبني. إني بحب الحب ده كله حد يحني قلبه عليا أنا مكسوفة أروح له وأقوله. هوريكوا الشوز اللي جبتها من bershka. It's like a small heel trendy. اصلا النهارده المفروض البسها all day عشان اشوف لو هتبقى مريحه. اوكي مريحه ولا لا عشان قبل ما اسافر عشان هسافر بعد بكره. اوكي دي جبتها في مقاس 39. اصلا ما كنتش ناويه اجيبها
عشان ما لقيتش مقاس 38، وفي الشوزات دي عادة دي بتبقى اوسع وانا 38 ونص، فقلت it's perfect لو جبت 38 هتبقى قدي. في ناحية بقى، الناحية اللي هي على الشمال اللي محدش بيلبسها it hurts بس الناحية اللي على اليمين اللي هو الناس كتير بتقيسها it doesn't hurt at all. لما كل ما البسها I'm like how dare you تحاولي تفكري اصلا ترجعي الشوز بجد. هوريكم اهي the struggle is real. وبس كده، هي مش حاجات مجنونة، مش حاجات كتيرة، بس جبت الحاجات اللي بجد عجبتني، وكان في حاجات تانية كتير عجباني برضه الصراحة، بس ما كانش لدرجة ان انا اجيبها، فاهمين يعني. I hope you guys liked this, and if you did comment تحت، اعملوا لايك، اعملوا سبسكرايب. لو عايزين فيديوز اكتر زي عايزين تشوفوا فيديوز اكتر زي دي، يبقى اعملوا لايك للفيديو عشان اعرف انكم نفسكوا واحد تاني، او اعملوا كومنت، اعملوا اللي انتوا عايزينه. follow me on Instagram, do whatever you want, you know, it's a free world. Okay, peace out, bye.